كل مصيف بتروحه بتفضل ليه ذكريات معاك، وكل تفاصيله صعب تنساها. بس اللي حصل المصيف ده صعب أي حد ينساه، وهنفضل فاكرينه ولو بعد سنين. أهلا بيكم في سهرة رعب جديدة. وقبل ما نبدأ ما تنساش الاشتراك واللايك عشان نوصل لأكبر عدد من المرعبين. أهلا بيكم في قناة الرعب، جرعة أدرينالين. في ناس ما تعرفش إن عرش إبليس موجود في البحر، والخرافات القديمة كانت بتقول إن الصيادين والبحارة قبل ما يطلعوا في أي رحلات بحرية كان لازم يقدموا قربان عشان البحر يهدى عليهم. وحتى لما كان يجي موسم الصيف كان لازم يقدموا القربان علشان يضمنوا سلامة أولادهم من جن وشياطين البحر، وعشان يضمنوا السلامة لأولادهم وما يسيبهمش مكروه. بس العيلتين اللي راحوا المصيف مع بعض حكايتهم فيها تفاصيل مخيفة ومرعبة. العيلتين بقالهم سنين جيران، ودايما لما يروحوا يصيفوا يطلعوا مع بعض. وكالعادة لما جه وقت الصيف جهزوا نفسهم ووصلوا بالسلامة. أصحاب الحكاية كريم وعلي وأيمن شباب أعمارهم في العشرينات، بيحبوا جو المغامرات والسهر مع بعض. من أول ما وصلوا ما قعدوش ومقضيينها خروجات وسهر، وحبهم للبحر كان هو المشكلة. كانوا سهرانين كالعادة، وجات الفكرة من كريم إنهم ينزلوا يتمشوا على الشط، والوقت كان متأخر طبعا. أيمن وعلي ما كانوش حابين الفكرة، وبعد إلحاح من كريم عليهم نزلوا مع بعض. وكان ليهم شرط إنهم ما ينزلوش البحر في الوقت ده. نزلوا فعلا، والبيت ما كانش بعيد عن البحر. راحوا على مكان قريب، جابوا حاجة يشربوها وهم قاعدين. وقبل ما يوصلوا على الشط كانت المقابلة العجيبة اللي محدش متخيلها. راجل عجوز شكله غريب قاعد على مدخل الشط. نظراته كانت غريبة وعمال يبص ليهم. ملامح الزمن على وشه شكلها مرعب ومخيف. نده عليهم بصوته الغليظ العجوز: انتوا رايحين فين؟ أيمن كان أكبرهم، رد عليه بكل هدوء: هنقعد شوية على الشط يا حاج، هو في مشكلة ولا حاجة؟ الراجل العجوز بكل هدوء لف وشه الناحية التانية كأننا مش موجودين ولا حتى كنا بنتكلم معاه. سكتنا شوية مستنيين يقول أي حاجة بس مردش. دخلنا ومديناش اهتمام للموضوع، وأول ما بعدنا عنه بخطوتين سمعنا صوته وهو بينده علينا ويقول: ما تروحوش بعيد، البحر ملوش أمان. أيمن بيفكر بهدوء، حاسس إن وجود الراجل ده في حاجة مش مريحة. وعلي حاسس إنه مش مطمن. أما كريم كان مش فارق معاه الموضوع أصلا. عدت أول مرة وخلصنا قعدتنا،
وكان وقت جميل قضيناه على الشط في الوقت ده. تاني يوم سمعنا عن شاب نزل البحر في وقت متأخر وكان هيغرق لولا إن حد أنقذه. ما اديناش اهتمام كبير للموضوع ولا للحكاية دي، وكملنا في موضوعنا وإن احنا ننزل كل يوم ونسهر في نفس الوقت. كالعادة نازلين ودخلنا الشط، بس عندنا حالة ملل غريبة. كل يوم نفس الحكاية ومفيش جديد. أيمن حس إنه ملوش لازمة ننزل تاني، يعني كان شايف إنه كفاية كده. علي كان موافقه جدا، خصوصا إنه ما كانش مرتاح للضلمة والبحر في الوقت ده. أول ما قرروا يخرجوا من الشط حصلت الحاجة الغريبة اللي غيرت كل حاجة. ظهر بنتين بيتمشوا على الشط. الجمال مش طبيعي، عمرهم قريب من عمر الشباب اللي كانت سهرانة دي. كريم طبعا أول ما شاف المنظر ده ما استناش، راح يوقفهم عشان يتكلم معاهم. طبعا البنتين وقفوا واتكلموا مع كريم شوية وجابهم وجم وقعدوا معانا. اتعرفنا عليهم وكملنا كلام، والسهرة بقت أحلى بكتير. اتكررت المقابلات ما بيننا وما بينهم. بالرغم من كده أيمن مش مرتاح ليهم، وعلي عنده شعور مرعب ناحيتهم. قضينا السهرة معاهم على الشط، وكانت لحظات جميلة جدا معاهم. واحنا خارجين في اليوم ده وعلى مدخل الشط قابلنا نفس الراجل العجوز تاني، برضه قاعد على مدخل الشط. المرة دي كانت غير، نظراته كانت غريبة، نظرة ممزوجة بالخوف والغضب. وقال جملة غريبة ومش مفهومة: ما تسمعوش كلامهم وما تروحوش وراهم، اللي هيروح مش هيرجع، وكفاية اللي راحوا. الوضع بقى مرعب ومخيف. كريم مش عاجبه وبدأ يتضايق من الراجل الكبير. أيمن حاسس بحاجة غريبة ناحية الراجل ده، أما علي إحساس الخوف زاد جواه. الشباب خرجوا من الشط ودخلوا على البيت، بس الكلام اللي حصل ما كانش مريحهم. أيمن قرر إنه ينهي الموضوع ده، وإنهم لو هيقابلوا البنات دي يتقابلوا في الأوقات العادية، مش لازم الوقت المتأخر المخيف ده. خلص اليوم وجه وقت الليل، الوقت اللي دايما يتقابلوا فيه. طبعا البنات مفهمينهم إنهم دايما بيبقوا نايمين طول اليوم علشان الحر والشمس، وبيحبوا ينزلوا بالليل علشان الوقت بيبقى أحسن. البحر كان هادي في اليوم ده. وصلوا الشط وكانوا البنتين موجودين. كان فاضل لينا يومين تقريبا ونرجع من أجازة المصيف. وقبل ما أيمن يتكلم على موضوع الوقت وإنه مش مرتاح للمقابلة في الوقت ده، البنات طلبوا طلب غريب جدا. طلبوا إننا بكرة لما نتقابل ننزل البحر سوا، ونكون عاملين حسابنا على ملابس السباحة.
طبعا كريم كان مبسوط جدا لأنه هيقضي وقت ظريف طبعا. أما أيمن وعلي ما كانوش عارفين يردوا. كريم كان قاعد بيعد الوقت والساعات، وخصوصا إن البنتين ما كانوش بيصحوا في وقت النهار أبدا. جه وقت الليل، كريم مش على بعضه، عايز الوقت يجري عشان ينزل يقابل البنات. علي كان بيترجى أيمن ما ينزل علي كان بيترجى أيمن ما ينزلوش الليلة دي. كان عنده إحساس مخليه مش مطمن، لكن أيمن كان رده: إزاي هنسيبه لوحده في الوقت ده؟ طبعا نزلوا مع بعض، وعلى باب الشط كان الراجل العجوز واقف زي ما يكون مستنيهم. كريم كان متضايق جدا أول ما شاف الراجل ده، وقبل ما يبدأ يتكلم مع الراجل العجوز ويقول له أي حاجة، قطعنا الراجل الكبير بصوته العجوز الغليظ وقال لنا: محدش يقرب من البحر، النهاردة البحر هايج وملوش أمان. استغربنا جدا لما سمعناه، بصينا على البحر لقيناه هادي والموج كان رايق جدا. كريم بدأ يتضايق منه جدا لما اتكلم. لما قال له كده قال له: بقول لك ايه يا حاج، خليك في حالك وابعد عننا. الراجل الكبير بص لكريم بنظرة مش مفهومة. محدش فينا اداله اهتمام، ودخلنا الشط. قعدنا شوية وقابلنا البنات، وقعدنا مع بعض شوية. لاحظنا حاجة غريبة، الموج فعلا بدأ يعلى شوية، والبنات سبقونا ونزلوا المية. وطبعا ما كانش ينفع ما ننزلش، هيقولوا علينا خوافين وخايفين من الجو بتاع البحر، ومنظرنا هيبقى وحش. طبعا نزلنا وحصلناهم في المية. كل ما نقرب لهم يقعدوا يجروا ويلعبوا في المية ويدخلوا أكتر. واللي أغرب فعلا، الموج عمال يعلى. ده كأن الراجل العجوز كان شايف حاجة احنا مش شايفينها. كريم فضل يعوم علشان يلحق البنات، ولا فارق معاه في المية أي حاجة، والموج كل شوية عمال يعلى. أيمن وعلي الخوف اتملك منهم، عايزين يرجعوا ومش قادرين يسيبوا كريم لوحده، وفضلوا مكملين. وفي لحظة مرعبة البنات اختفوا من المية زي ما يكون الموج بلعهم. افتكرناهم غرقوا. كريم فضل ينده عليهم، مفيش أي رد جه. الموج عمال يعلى، ولقوا نفسهم بعيد جدا عن الشط. قرروا يرجعوا تاني ويعوموا بكل قوتهم للشط. أول ما بدأوا يعوموا عشان يرجعوا، حصل اللي خلاهم هيموتوا من الخوف. كريم حس إن في إيد مسكته من رجله وشدته لتحت في المية. أيمن وعلي شافوا المنظر، حاولوا يساعدوه، بس حظهم ما كانش أحسن منه. نفس القوة والإيد اللي بتشد كريم بتشدهم لتحت. الكل عمال يقاوم ومحدش عارف يفلت. لحظات عدت عليهم كانت مرعبة ومخيفة، ومقاومتهم بدأت تقل لدرجة إن كل شيء قرب ينتهي، والضلمة ملت عيونهم وملت المكان. في وسط الضلمة دي كلها والتلات شباب بيفقدوا الأمل في الحياة، كريم وباقي الشباب
حسوا إن النور رجع تاني. كريم فتح عينه عشان يلاقي نفسه على الشط، والراجل العجوز بيعمل له عملية الإنعاش. أول ما حس إن كريم فاق جري بسرعة عشان يلحق أيمن وعلي، بس للأسف علي راح مننا. انتهى المصيف على حزن. لمينا حاجتنا وكنا نازلين، طبعا بعد ما جهزنا العزا. كريم وأيمن قابلوا الراجل العجوز اللي أنقذهم، وكان بيبكي على علي أكتر منهم. استغربوا جدا من ردة فعله. طبعا لما سألوه عرفوا سبب وجوده دايما على البحر. الراجل ده ابنه كان في عمرهم، وحصل معاه نفس اللي حصل مع الشباب دي، من جن البحر أو شياطين البحر. بس للأسف ما كانش في حد موجود عشان يلحقه، ومن ساعتها وهو موجود على البحر وقاعد على الشط مستني عشان يلحق أي حد يحصل فيه زي ما حصل لابنه. فهمنا وعرفنا درس صعب جدا علينا كلنا، وكانت النهاية حزينة قوي على الكل. نتمنى تكون سهرتنا عجبتكم، وما تحرموناش من اللايك والاشتراك اللي هيوصلنا لكل المرعبين. شكرا لكم وسهرة سعيدة عليكم.